اقول لك اشتغلنا كثرتنا بهاي البايسكل. كان شو تريد انت؟ ابو البايسكل قام اشتغل مو مريضه. اقول لك هو وين الشغل؟ انت ما شفت يومي اروح وارجع؟ قام اشتغل، لا ظل قاعد، يلا انا ما لي علاقه، تروح تشتغل. يا اخي شنو هاي العيشه؟ والله متنا من الفقر. حياك الله، اهلا وسهلا. اي افتح لك قائمة. اي شبس اثنين، يا نوعية؟ اها، عدد اثنين، اي قيمر قشطة، نص كرتون، 1/2. بعد ايه بقلاوة موجودة، صينية بقلاوة. ماشي حبيبي، بس الحساب القديم اللي بقى عليك يا ريت تدزهن بيد السائق، راح ادز لك اياه حبيبي. هلا هلا. عدد اثنين في 5، 10,000. السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي. بس اريد شغل هنا، اكو شغل ولا؟ اما انا عندي عمال اثنين هنا بالبيت. عمي حالتي تعبانه، حتى لو يوميه 2000 اخذ علاج من لامي. والله يا عم انا ما محتاج عمال هنا، بس شو اسوي بعد، انت كسرت خاطري مثل ما تقول امك. انا راح اعطيك 5000 مو 2000، بس شو اريد منك؟ اهم شيء النظافه والثقه والامانه. ماشي يا عمي، رحم الله والديك. تعال حسين، تعال اخذه. شلونك؟ اقول شو مسويت لنا غدا اليوم؟ يلا يلا ماشي، يلا علاوي تعال. ها استاذي. بابا انا راح اروح اتغدى بالبيت. روح، انا هنا مكان، من هنا بتجي. اقعد بمكان منتظر ولد يجيب لي فلوس. يلا. يلا يا الله. علاوي تعال حبيبي تعال. ها استاذي. حبيبي انت خلص شغلك؟ خلصت الشغل كله. ها يوميتك. اقول لك هذا الولد جاب لك فلوس؟ ايه جابني، خليتني هنا باول جره. باول جراره؟ خليتني بحث. اها عافيه. شوف حبيبي انت اي شيء تحتاجه انا مثل ابوك. ان شاء الله. يلا حبيبي روح توكل. ده خطي انا لو مطي 10,000 شنو قيمتهن؟ يلا على الجايات. 35، معقولة هذا مودي لي بس 35؟ انا اتاكد منه بعد. الو الله يساعدك. اقول لك حبوش قد زيت الفلوس؟ 45؟ هذا بس 35 لقيت. يلا يلا ماشي، انا ارجع الكاميرات واتاكد. يلا حبيبي. علاو ماخذين احاكي لا يلا هن 10,000 ما لهم قيمة، خطية هذا هم محتاج وأمه مريضة. يا الله. اقول لك شو انت يوميا تجيب لك 20 30، انت مو قلت لامي بس 5000؟ هو السقط يعني 5000، بس انا رحت بالصيدليه اقول العلاج امه قبل اسمه ب 20، وانا اروح لابن اخذ وهو ما يدري واجيبه. قلت حرام، ليش ايش سويت؟ اقول لك شو اسوي، علاج امه غالي وهذا استحانه. اقول له هو لما نطيه امه اروح نقول له نطيه فلوس. يلا يلا قومنا، يلا كافي. صباح الخير. صباح النور، هلا حبيبي. شلون صارت امك؟ والله من جبت العلاج شويه صارت زينه. الحمد لله. يلا حبيبي روح على شغلك. يلا. يلا حبيبي. ها استاذي. ها خلصت. حبيبي. خلصت؟ استاذي. هاي 5 الك و5 تاخذ بها علاج لامك. إن شاء الله. ماشي حبيبي؟ ماشي. يلا توكل. الله يعافيك. هلا بيك. خل اشوف والله اليوم هم خذ فلوس لا. هذا هم عمتها علاوي. حسن امك مريضه افتهمني، بس مو تمد ايدك. قلت خطيه ما يخالف، بس هذا خاف يتعلم نبغى انا اتحمل ذنبي. خليه يجي وسهله. ولك علاوي امه ماتت. لا عمي، كله من ورا هذا امه ماتت، يبوق من عندك ويروح يجيب علاج، كله من ورا امه ماتت. وانا اسفين عمي، ذني الفلوس. حبيبي ذني فلوس خليهن الك، وانا اقول يومين صار لك وين؟ طلعت الوالدة متوفيه الله يرحمها. تعال حبيبي هنا يمي. شوف با حبيبي، انت انا ادري بيك كنت تاخذ مرة مرتين، قلت ما يخالف. انا كنت محتاج بس ما استحق لك. صح حبيبي محتاج وهاي، وانا ادري بيك وما قلت لك، بس انا بعدين صفنت لي قلت هذا طفل ويتعلم على هيك شغله، فانت اذا كنت محتاج شيء روح الواحد. انا مو كنت اشتغل قلت لك مثل ابوك، انت لو جايني وقايل اعطيني ذني اعطيك لو ما اعطيك. يا عمو تعطيني وانت ما تقصر. فهو حبيبي شوف لين خذيت وما قلت لي، الله من فوق عاقبك، حتى لو كنت طفل الله راح يحاسبك، فلا تسوي شيء غلط. لا بعد ما اسوي ما تنعاق. ماشي حبيبي؟ ماشي. وانتم من اليوم مثل ولدي، وروح اخذ اخوك على المعاش الشغل. إن شاء الله. تشتغلون وياي. يلا. يلا حبيبي الاسبوع.